زي دلوقتي من فترة كنت معي، كنت بتقولي وحشتني وكلام حلو كتير، كنت بتقولي انتي احسن حاجة دخلت حياتي، انا عمري ما هسيبك. غيابك طول يمكن بستناك، وحشني كلامك، وحشني خناقك معايا. انا حاولت انسى، بس كل ما فيا مصمم عليك. انا تعبت افهم في نفسي ان خلاص هو نسيكي، هو مشي، هو مش بيفتكرك. بس كل ما فيا رافض غيابك، انا حاسه ان انا تايهه، مبقتش كويسه ولا مبسوطه، بس بعرف اعدي اليوم وخلاص. حاسه ان في حاجه ناقصاني، اني حابه اكون لوحدي طول الوقت او معاك. انا عارفه ان انا غلطت في حاجات كتير، وعارفه ان انت استحملت مني غلطات اكتر واكتر، بس كنت فاكره ان مهما هيحصل ما بيننا من مشاكل عمرك ما هتسيبني. يمكن كنت فاكره ان حبك ليا اكتر من ان هو يبعدك عني. على فكره انا بقابلك كل يوم، بس انت ما بتشوفنيش، بشوفك قدامي، ريحتك اللي بتملى المكان اللي ببقى قاعده فيه، صوتك ببقى سامعاه مش بيفارقني لحظه. انا مستنياك، هفضل مستنياك حتى لو انت مش هترجع. بس لو انت بجد حبيتني زي ما بتقول هترجع لي تاني.